ليه نلعب في البيت ونبوظه لما ممكن ما نلعبش؟ الجزء الأول، الليفينج هتبوظ، الحيطة هتتبقع، السجادة هتتوسخ، من فضلكم اللعب مهم جدا للأطفال، مش مجرد تضييع وقت أو تسلية، دي وسيلتهم في إنهم يتعلموا ويفكروا ويحركوا جسمهم ويتعاملوا مع اللي حواليهم. اللعب بيقوي الذاكرة والتفكير، بيعلمهم يحلوا المشاكل بإيديهم وبيحسسهم بالسعادة والراحة والحرية. إنك تخلي الطفل يترمي في حضنك دي حاجة طبيعية جدا بنعملها كل مرة من غير ما نحس، بس ليها فوائد كتير وتعتبر إنها أبسط الطرق اللي بتساعد الطفل إنه يتعلم التوازن. تزيين الكيكة، الرسم على الإزاز بصوابعنا أو حتى لو بأي لون بيتمسح، بتعلم الطفل إنه يتحكم في حركاته الدقيقة، بيفتح باب الخيال والتعبير. نفتح الدولاب ونخلي الطفل يلبس اللبس اللي هو عايزه، عرض أزياء يعني، لعبة بتزود الثقة بالنفس، الاختيار، وإزاي يرتب أفكاره ويركبها كمان. اللي يلمس حاجة لونها أحمر هو الكسبان، ونجري ندور على تفاحة، زيتونة، زرار. اللعبة دي بتزود التواصل البصري وإزاي يتحرك بسرعة وتخلي الطفل يربط بين الكلمة والحاجة. لعبة السباق بتعلم الإحساس بالوقت والتركيز. إيه اللي اتغير؟ نغير حاجة بسيطة في شكلنا، اللبس، أشيل النضارة، ألبس الساعة، أحط طاقية، الطفل يخمن إيه اللي اتغير. اللعبة دي بتنمي قوة الملاحظة والانتباه للتفاصيل. اللعبة مش هزار بس، دي وسيلة لملاحظة الطفل لتطور مهاراته اللغوية والإدراك، ويعتبر وسيلة تعليم قوية جدا. دي دعوة إن احنا نرجع نلعب زي زمان بس جوه البيت. ودي كانت وجهة نظري كأخصائي.